في 5 جويلية 1962 تعالى صوت السيادة الجزائرية في سماء الجزائر. إنه التاريخ الذي تحررت فيه البلاد من الاستعمار الفرنسي بعد 132 سنة كاملة من الاحتلال والضيم والهوان، لتولد دولة الجزائر المستقلة وتسترجع سيادتها أرضا وشعبا وقرار. منذ الاستقلال جعلت الجزائر من السيادة الوطنية مبدأ لا يساوم، فدعمت حركة الأحرار ودافعت عن حق الشعوب في تقرير المصير، وكانت صوتا قويا للقارة الإفريقية في مجلس الأمن في مبادرة السلام وتسوية الأزمات. اليوم وبعد أكثر من 6 عقود يبقى التاريخ وهو 5 جويلية أكثر من مجرد ذكرى، بل عهد متجدد مع الوطن، مع غرس معنى السيادة في وعي الأجيال وحملهم الأمانة كما حملها الأسلاف بالوفاء والعزيمة والإصرار على صيانة الوطن. تحيا الجزائر حرة مستقلة جزائرية وأفتخر. كما ذكرت في موضوع هذا، ذكرى 5 جويلية ليست مجرد ذكرى فقط، بل هي ذكرى لتبقى راسخة في أذهان كل المواطنين الجزائريين من جيل لجيل، تبقى راسخة ليتذكروا ما عانى من تضحيات الرجال والنساء من أجل تحرير هذا الوطن التي نحن الآن نترعرع ونتمتع بخيراته. البلاد هذه استشهد عليها أكثر من 1.5 مليون شهيد، ليس 1 مليون شهيد فقط ونصف، بل أكثر من 1.5 مليون شهيد. هذا رقم 1 مليون الذي ذكر فقط، ولكن الشهداء التي ضحت من أجل النفس والنفيس أكثر من 1 مليون، بل تصل إلى 5 ملايين. لما لا؟ بلادنا يا ناس، حافظوا على بلادكم، حافظوا على بلادكم، خصوصا الجيل الصاعد هذا اللي راه يتبع في المخدرات ويتبع وما يحبش يخدم في أرضه وراهم يحرقوا. يقول لك لا لا لترونجي خير، راكم غالطين، ما يحك لك إلا ظفرك وما يبكي لك إلا شفرك. بلادنا وردة نوارة إن شاء الله تبقى دائما فواحة بالدماء الطاهرة، دماء الشهداء اللي شمها ما يشبعش من الريحة الطيبة اللي فيها، الرائحة الزكية اللي فيها. إن شاء الله تبقى وردة دائما متفتحة، عمرها ما تذبل. يا ناس بلادنا ما كاش كما هي بلاد الديمقراطية. الرئيس كما نقولوا محترمنا، تكون عندنا يكون أي مشكل يسمع للشعب بتاعه. الحمد لله على هذا النعمة، الحمد لله على هذا النعمة. ربي يحفظ لنا بلادنا، يحفظ رئيسنا إن شاء الله، وإن شاء الله إعلامنا يبقى يتعالى ويتلالى في كل الأوطان. إعلام اللي ضحى عليه الرجال والنساء الزعامة. ما تغلطوش يا الجيل الصاعد، في اقراو تاريخ بلادكم وعرفوا واش ضحاو باش احنا رانا، واش ضحاو الرجال باش احنا رانا اليوم عايشين في هذا البلاد معززين مكرمين. الحمد لله الحمد لله الحمد لله أنني جزائرية وأفتخر. الحمد لله. أحبتي في الله، الأنشودة تاعنا اللي راهم كما نقولوا رجعوها مسخرة، أنشودة قسما، وانا نقولها لكم، نقول لكم
قسما بالنازلات الماحقات والدماء الزاكيات الطاهرات. قسما بالنازلات الماحقات والدماء الزاكيات الطاهرات والبنود اللامعات الخافقات في الجبال الشامخات الشاهقات. نحن ثرنا في حياة أو ممات وعقدنا العزم أن تحيا الجزائر. فاشهدوا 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 نحن جند في سبيل الحق ثرنا وإلى استقلالنا بالحرب قمنا. نحن جند في سبيل الحق ثرنا وإلى استقلالنا بالحرب قمنا. لم يكن يصغى لنا لما نطقنا فاتخذنا رنة البارود وزنا وعزمنا نغمة الرشاش لحنا وعقدنا العزم أن تحيا الجزائر. فاشهدوا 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 إخواني لا تنسوا شهداءكم من ضحوا في سبيل الوطن بالنفوس والدماء ترابكم. خلوا الأهل والصحبة مع الأولاد صوتهم من القبور يناديكم فاسمعوا لهذا الصوت يا عباد. الاتحاد عنواننا تضحية شعارنا حرية غاياتنا. يحيى الوطن يحيى الوطن يحيى الوطن. هذه بلاد الجزائر أقول لكم وأكررها جزائرية وأفتخر. بعد بسم الله الرحمن الرحيم ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما أتاهم الله. صدق الله العظيم. بلاد الجزائر ما نعوضهاش بكنوز الدنيا، والله ما نعوضها بكنوز الدنيا اللي استشهدوا عليها الزعامة وسقاوها بدماء الطاهرة. وإن شاء الله نتمنى كل جزائري ما يتفكرش بلاده فقط في ذكرى 5 جويلية، يبقى دائما راسخ في الذهن نتاعو ومتفكر أنه هذا البلاد اللي راه عايش فيها راهي جات بالتضحيات. شحال من مرة ترملت وشحال من مسكينة استشهد وليدها، استشهدت بنتها، زوجها، عائلتها كامل في نهار. وشحال من شهيد مسكين عذبوه باش وهكذاك وأصر على أن تحيا الجزائر. فضل الموت والاستشهاد باش احنا رانا اليوم عايشين في هذا البلاد ونترعرع بالخيرات تاعها ونتمتع. الحمد لله أنني جزائرية، الحمد لله الحمد لله الحمد لله جزائرية وأفتخر. وأقول لكم في آخر المطاف من صادفه هذا الفيديو لا ينسى أن يرفعه باللايك وكومنت محفز والضغط على الزر اللي تصادفوا قناتي، يضغط على زر الاشتراك باش توصلوا جديد فيديوهاتي. في آخر المطاف نقولكم سلام.